مجددا أن استاذنا الشيخ المحدث الشيخ المحدث الجليل محيي السنة دي قامع البدعة شيخ الحديث العلامة المفتي السيد محمد فيز الكريم حفظه الله ورعاه قال حدثنا وعجازنا الشيخ العلامة السيد فضل الكريم رحمه الله تعالى عنه قال حدثنا وعجازنا العلامة عزيز الحق رحمه الله تعالى عنه قال حدثنا شبير أحمد عثماني قال حدثنا حسين أحمد المدني قال حدثنا قال حدثنا شيخ الهند محمود حسن دوبندي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا العلامة أحمد علي سهران فوري رحمه الله تعالى قال وحدثنا قال حدثنا واجازنا الشاه محمد اسحاق الدهلوي قال حدثنا واجازنا الشاه عبد العزيز الدهلوي رحمه الله تعالى قال حدثنا مسند الهندي الشاه ولي الله محدث دهلوي رحمه الله تعالى قال حدثنا مسند الهندي احمد بن عبد الرحيم قال حدثنا واجازنا ابو طاهر الكردي قال حدثنا واجازنا ابراهيم الكردي قال حدثنا أحمد القشاشي قال حدثنا وأجازنا أحمد الشناوي قال حدثنا وأجازنا شمس الدين الرملي قال حدثنا وأجازنا أبو يحيى زين الدين زكريا ابن محمد الأنصاري قال حدثنا الحافظ أبو الفصل شهاب الدين أحمد بن علي بن الحجر الأسقلاني قال حدثنا ابراهيم التنوخي قال حدثنا ابو العباس احمد بن ابي طالب الحجار قال حدثنا حسين الزبيدي قال حدثنا ابو الوقت قال حدثنا واجازنا ابو الحسن العداوي قال حدثنا ابو محمد السرخسي قال حدثنا محمد بن يوسف الفربري قال حدثنا امام الهمام حافظ الحجه امير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم ابن المغيرة بن البردسبة الجوفي اللماني البخاري رحمه الله تعالى اللهم انفعنا ورفعنا بعلومه وعلومكم وفيودكم أجمعين آمين يا رب العالمين أنه قال قال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فسين عن عمارة بن القاقع عن أبي سرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم